Coucou les amis، فيديو جديد عند امي. نتمنى كلكم تدخلوا وما تنساوش ديروا subscribe و like، ديروا follow لعندها. المهم حنا جينا لاسفي، صراحة جو زوين، كاين الغربي، غير هو حاجة وحده كاينه الشميسه. ونسينا حنا على الكارثة اللي كانت دازت هنا، انا صوتي باح. اه، صوت باح. المهم حنا دابا في المدينة قديمه. الصراحة للاسف ان الناس اللي كانوا ماتوا هنا الله يرحمهم، كنبغيو نقول لهم الله يرحمهم. القصريات كلهم ما شاء الله باقيين سادين. انا نقلب لكم تشوفوا، والاصلاحات راه غادية مزيانه، ومدينة زوينة الصراحه، كتبقى زوينه. هذا هو الباب اللي كنتو شفتو في الفيديوهات، كان مغمور عن اخره، كاش كيبان. الله يعوضهم خير، الله يرحمهم. الصراحة هادشي تيحس في القلب الحقيقة. ما بقيناش كالعادة كما كنا كنلقاو هادشي قصارية. الناس ديال بيع والشراء. بيع والشراء ومصطاها ومحركين. وداكشي قديم ديال المدينة قديمه، يعني داكشي زوين. هادشي التقليدي الزوين. الخزف. Mais malheureusement. نشوفوا الفوقانية واش باقي فيها شي نشوفوا حاجة حتى هي مضمة. السميتة تما تاع الفخارين، قصرية الخزف، ياك امي؟ يلا. في وحدة أنا كنبغي، لا هذيك، هذيك، هذيك. تصور بعدا سميتها تصيفط لهم. شريني. ودابا غادي نمشيو نقومو او نخوضو واحد التجربة ممتعة، تجربة اللي كنصح بها كل زائر لمدينة الخزف القيام بها. تجربة تتلمس فيها واحد التناغم ما بين جسمنا والطين اللي تنشكلو به، او بالاحرى تنحاولو نصنعو منه اشكال جميلة ونتفننو فيها. فبقاو معنا حتى لاخر الفيديو، وما تنساوناش بتعاليقكم الزوينة اللي كتشجعنا على الاستمرارية ورأيكم في هذه التجربة. اليوم غنصاوبو الزلايف اللي خصك تعطينا. غنشارك معكم الطريقة تاع هاد الزلافه كيفاش غادي تصاوب. اجي ندير واحد. اجي اجي اجي. هي فين هي ال Maroc بعدا؟ واش تعرفي؟ دابا اللي خشي يدك تما، خشي يدك تما. صافي. مزيان مزيان. انا نصوب الزليفه دابا، نصوب الزليفه ونجي نصوبها. صافي. اول حاجة نشد هاد الصبع، هاد الصبع، هاد الصبع، نطلع هاد 4 صباع هادو كنديرهم، ما كنخدمش بهاد 4 صباع. هادو هما اللي كنطلق بحالهم، هما اللي كنطلق بهم القوة ديالي. كنهبط لداخل، لاحظوا معايا، فهمتي؟ كيجي مزيان شي انا نعاون بما ديما كنهبط شي باش هابط بحال كنتقطع. هذا كاين. هذا غير l'équilibre، لا ضغطت بيه غتقطع. ما خاصنيش نضغط بهادو، هذا فخ، ما خاصنيش نطيح فيه. من بعد كنجي كندير واحد الخط هنا، ملي كندير هاد الخط باش كنحدد اللي غنخدم بيه. من بعد ما كنديرش هذا، درت غنقطع، كندير هكا، نطلع هنا، تقريبا كندير هكا، كنطلع حتى تخرج ليا. درتي بالك سأل. لا لا، ان شاء الله يكون. من بعد كندير المقص، غادي شوفوا معايا، ندخل يدي هنا، هانتي ما كنخليش يلعب بيا يمشي لا. هانتي كنمشي عكس هذا. واش كندير؟ كندير la forme، ماشي كندير بيديك la forme ديال الزاف. هانتي هانتي la forme كتبقى طالعه حتى كتخرج ليا. هانتي بحال كنقرص، وديك القرصه كنبقى مطلع فيها شحال. voilà. من بعد كندير واحد الحركة الفوقانيه باش كندير ديك ال bassin، عرفتي ال bassin كاع اللي كندير بحال الحركة كنديرها. شوفوا مزيان، كنقرص واحد القريصه باش كندير ديك السليطه، عرفتي فوق السليطه، السليطه تاع الزاف. من بعد كنشد الخيط كندير بحال هكا. كنشد الخيط بحال هكا، كندير بيها، كندخل لداخل. كتقطع راسك. علاش؟ ولكن كتشد هذاك الطرف ديالو الاخراني. هي ولا كيدور، هانتي اوتوماتيك كيدور، ملي كيدور انا كنجر كيتقطع، فهمت؟ حني بعدا حني. ولكن هاد الشوك تاع الطفل، voilà، هبط لتحت، ما تمشيش للجناب، ديما بقى في النقطة، بس ماشي مشكل. مزيان، لا فين من هنا. ما كاينش انا قايسه. باش انا نلحق، لا كتقلعش، انا نحوج، لا لا عوجت، ما تخافيش. دابا في الطريق كنخدم بحال هكا، شي ديما كتحكمي بيها، تجي بحال هكا في النقطة، ما تحاولي ما تهربيش للجناب. هانتي درتيها صح، صح. هانتي دابا ديري خط هنا، انا نعاود نكمل. دابا هانتي لاباس؟ الله يعطيك الصحة. هانتي ديري هكا، ضغطي مني شوية هنا، هاكي هاكي، خلي داكشي. الله يعطيك الصحة. دابا شتك تخدم معاه. صافي. هانتي. نديرها باش نصلح. بحال هكا، غير بلاصتك، ها طلعي بشوية باش باش يحيد هذاك. الماء من المدينة. مرحبا، لاباس؟ الله يعطيك الصحة. ما نزيدها والو، انت اللي غتقراي وليداتك. حتى الخيط، حتى الخيط، حتى انا شديتها وانت اللي قطعتيها. بحال هكا، بحال هكا، من تحت. اوه مكاينش. لا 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 لا. زلافه ما كاينش بحالها. صوريني مع هذه شي صوره من معاها. اختصاصي. شوفوا كيفاش صنعت، شوفوا الابداع فين كاين. انا دابا هو الرئيس ديال اللجنة ديال التحكيم، معدل ممتاز، ولكن بشرط ما ديريش ليا المنافسة. لا لا. عندك. واخا نبغي ندير منافسه، الجبل العين الحاجب حيانه، انا لا عرفنا نخرج هذا الشيء، راه النصف ديالو دايرو هو، ماشي انا. صح. يعطيكم الصحة والله يجازيكم بخير.